يلا يا رخيص. يلا يا حيوان يا واطي يا مطبع يا رخيص يا زباله. مطبع مع ال سعود تبعونا. هاي وجهه المعرم. يا زباله يا رخيص يا نزل. ايوه هاي وجهه الهلس رخيص. طبع مع اليهود. سمعت من سلمان العميل. ايوه هاي اطفال فلسطين كلهم بتف عليك يا مقرن. خلي ترامب يحلبكوا. جاي يصلي. صلي برا ينزل يروح صلي عند اليهود. على الكنيسه تروح صلي ببيت الكنيسه برا. صلي من هون بالسلسله الكنيسه تروح صلي ببيت الكنيسه. برا. صلي ببيت الكنيسه تبعك. تجيش صلي هون طاهر. هذا زباله زيه. هذا محل طاهر. هذا مش للزباين مش للمطبعين. روحوا صلوا ببيت الكنيسه يا كلب يا زباله. لا خلاص بدون ضرب.